يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله يا الله يا الله يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد